السلام عليكم البنات، كداير مزيان؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا مزيانين وتكونوا على خير يا ربي، دايرين كلشي مزيان. المهم جيت معكم بالطريقة ديال الخميره البلدية. نتوما عارفين شحال مزيانه وصحية، تنديروا بها الحريره، تنعجنوا بها الخبز، كلشي راه فايته حطيتها لكم الخبز. دابا نديروا الحريره وهربيها الحريره بوحدها، داكشي باش قلتها نتوما انا دايرها هنا. حنا تنديروها في قرعه ديال الدجاج. ها نتوما دابا هنايا ها نتوما، وغنخلي شوية ليا انا هنا عاوتاني للخبز، وهذه هربيها الحريره. ها نتوما الطريقة تتربيها بالفول، تديري واحد شوية ديال العجينة في قريعه ديال الدجاج، وتديري معها شوية الفول، وتخلي العجينة شوية قاصحة وشوية الملحة بميها دافيه، وتتربيها وتخليها ديريها فشي بليصه سخونة وخليها واحد اليومين ولا 3 ايام تتخمر، وتتبقاي تتعجني بها. ولا كديريها في الثلاجة، في الباب ديال الثلاجة ملي كيكون الحال سخون، منين تيكون الحال سخون تنديروها في الثلاجة في الباب. ها نتوما دابا انا درت الطحين هنا حيت ربي زايد للحريره. وهي شحال صحية لا الحريره ولا الخبز، ومنين تتخمر وتحماض وداكشي تجي زوينة. حتى في الحريره تتعاون على مطيشات، ومن فوق منها صحية، وتنديروا فيها شوية الملحة. هانتوما منين تتربيها دابا نديرها انا في الطاسه، تنسد عليها وتنخليها تخمر حتى العشية تكون واجدة لنا الحريره ان شاء الله يا ربي. هانتوما دابا هي واجدة، غنسدها بالطويصه ديالها باش تخمر لي، ونحطها فشي بليصه دافيه. هانتوما ثاني هنربي هادي ديال الخبز، تنعجنو بها يوميا، فيما تنعجنو بها، ونهار اللي عجلنا نهاريه ونهار لا وكانت خامره تنديروها في الثلاجة باش ما ديرلكش الريحة. اما دابا الحال بارد بنادم ما يخافش، هي في الحال سخون صافي. هانتوما ديروا فيها شوية الملحة، هي قريصه الملحة. انا دابا الوالدة راه دايرة فيها الملحة، داكشي ما يمكنليش انا ندير الملحة وهي باش ما تجيش. هانتوما هي كما قلت لكم، الا بغيتوها تربيوها لاول مرة راه تتربى بالفول، تديروها شوية ديال العجينة قاصحة وتديروا شوية الفول وتربيوه معاها، وتخليوه شوية الملحة، وديروها في قريعه الدجاج، وحطوها شي بليصه قنيه تسخن في الكوزينة عندكم. هانتوما تضربوا فيها الفقر واحد اليوم ولا 3 ايام تتلقاوها خامره صافي، تتبقاو تعجنوا بها، ديروا بها حريره. راه ملي تكون خامره تديري معاها غير شوية ديال الخبز، غير شوية ديال الخميره، يعني هي تتكون كافيه حتى هي كيخصك تسخنيها. هانتوما انا ربيت عاوتاني هادي ديال الخبيز ديالي، ها هي سديت القرعة، وعاوتاني غنديرها تخمر. وتنتمنى تكون فتكم هذا النهار هذا، ونهاركم مبروك.